تغرب عن الأوطان في طلب العلا، وسافر ففي الأسفار 5 فوائد: تفرج هم، واكتساب معيشة، وعلم، وآداب، وصحبة ماجد. لحظة، ماذا عن دراجتي؟ كيف لي أن أفارق دراجتي؟ ولكن إن كنت مثلي لا تقوى على فراق دراجتك فاستمر بالمتابعة. حييتم وطاب محياكم في حلقة جديدة من قناة الدراج العربي. إن كانت هذه زيارتك الأولى هنا، فهذه قناة تختص بمشاركة مختلف المواضيع عن الدراجات الهوائية، سواء كانت دراجة طريق أو دراجة جبلية وباقي الأنواع كذلك. لذا اشترك بالقناة لكي تصلك أحدث الحلقات. نعود الآن إلى موضوع الحلقة. أخبرني صهري باقر بأنه مقبل على السفر إلى دولة البيرو، وكون باقر أعارني دراجته سابقا لأكثر من 2 سنين، فوجدت أنه من المناسب أن أهديه هدية أيضا لها علاقة بالدراجات قبل رحيله. بالمناسبة أنا وباقر لنا صولات وجولات في عالم الدراجات، لم تكن نهايتها دائما سعيدة مع الأسف. على كل، تلك الهدية كانت صندوق شحن الدراجة، وفي هذه الحلقة سوف أبين لكم الطريقة الصحيحة لاستخدام هذا الصندوق. إذن فلنتابع.
وبهذه البساطة تصبح دراجتك حقيبة سفر تجرها مثل باقي الحقائب في المطار. بالمناسبة، الأبيات التي ذكرتها في مستهل حديثنا كانت للإمام الشافعي، والذي رغم دعوته للهجرة والسفر فإنه في أبيات أخرى يدعو لمراجعة الذات والكف عن لوم الزمان على الذي آلت إليه حالنا. فيقول في أبيات خلدها التاريخ: نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجذ الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا، وليس الذئب يأكل لحم ذئب، ويأكل بعضنا بعضا عيانا. إذن حتى نلتقي مرة ثانية، دمتم بخير.